تمتلك روسيا جيشا أكبر من جيش جارتها أوكرانيا، ولكن ما هو مدى الفارق العددي الروسي مع الدولة الأصغر؟ لنتعرف معا عبر هذا التقرير على الأرقام التي أوضحها مخطط معلوماتي أعدته وكالة الإحصاء ستاتيستا. في هذا المخطط المعلوماتي بدا واضحا تفوق القوات البرية والجوية والبحرية للرئيس الروسي فلاديمير بوتين على وحدات نظيره الأوكراني. الرئيس بوتين يتحدث بفخر كبير عن أن لديه 850 ألف عنصر هم في وضع جاهزية قتالية، فيما الرئيس الأوكراني فلوديمير زيلينسكي لديه 200 ألف فقط. وبالنسبة إلى سلاح الجو تمتلك روسيا أكثر من 4000 طائرة بمختلف الأنواع، في حين أن لدى أوكرانيا أقل من 320 طائرة. أما في سلاح البحر فيتفوق الأسطول الروسي المؤلف من 605 قطعة على الأسطول الخصم المكون من 38 قطعة بحرية فقط. في أحد الإحصاءات المثيرة للقلق بشكل خاص عن القوات البحرية، يوضح رسم بياني استند إلى معلومات تم جمعها بواسطة موقع الإحصاءات العسكرية Global Firepower، يستخدم 50 مقياسا لتحديد مؤشر قوة دولة معينة استنادا إلى أرقام الأسلحة وتنوعها والموارد الطبيعية وصناعات والقوى العاملة والاستقرار المالي والقدرة اللوجستية والجغرافية، أنه فيما تمتلك روسيا 15 مدمرة جاهزة للانطلاق، فليس في جعبة أوكرانيا أي مدمرة. الرئيس الروسي فلاديمير بوتين كان قد أعلن أنه لا يريد نشوب حرب في أوروبا، وبحسب ما أفيد فقد بدأ بسحب بعض من قواته، لكن رئيس الوزراء البريطاني بوريس جونسون أوضح أنه يشكك في تطمينات بوتين. جونسون الذي كان يتحدث مع الصحفيين على أثر اجتماع لجنة الطوارئ التابعة لحكومة المملكة المتحدة أشار إلى وجود أدلة على استحداث مستشفيات ميدانية في بيلاروس بالقرب من الحدود مع أوكرانيا، في حين سجل اقتراب تشكيلات عسكرية تابعة للجيش الروسي من الحدود مع أوكرانيا. وأوضح رئيس الوزراء البريطاني أن إقامة مستشفيات ميدانية لا تتم إلا عند التهيؤ للغزو، وأضاف: نعتقد أنهم أجروا استعدادات ضخمة وقد باتوا جاهزين عمليا للانطلاق في أي لحظة. يتعين انتظار ما إذا كان فلاديمير بوتين سيتخذ فعلا قرار غزو أوكراني مرة أخرى، وبحسب ما يستنتج بشكل بديهي فإنه إذا ما قام بهذه الخطوة ونظر إلى الحجم الهائل للجيش الروسي فمن المرجح أن تكون آثارها مدمرة للغاية. كانت وكالة المخابرات الأمريكية قد أعلنت عن معلومات تتعلق بتوجيه أوامر إلى القادة الميدانيين الروس بموعد الغزو، فيما تتواصل جهود فرنسا وألمانيا للحيلولة دون وقوع هذا الحدث. وكان الرئيس الروسي الاتهامات لأوكرانيا منها اتهام يتعلق بسرقة الغاز الروسي، وآخر بقصف مواقع الانفصاليين، مما يتجه إلى الاعتراف بالمناطق الانفصالية كجمهوريات مستقلة بخطوة من شأنها أن تزيد من مخاطر نشوب الحرب التي يخشاها العالم لتأثيراتها بالطبع.